الحمد لمن له العزة والكمال وله نزل وأنزل على عبده القرآن سور الإنس والجان وعلمه البيان شهادة أن لا إله إلا الله وحده بتكبر وتعبد وتفرد وتجبر بالجلال وحده بتكبير وتمجيد وتوحيد وتفريد بالكمال وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له لا عيب كيد زيد له لا ولد جلد له ثم نشهد أن سيدنا معصومنا مقصودنا منزودنا سيدنا سندنا شفيعنا حبيبنا طبيبنا طبيب قلوبنا ومرشدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من أحب سنتي فكان أحبني ومن أحبني فكان معي في الجنة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لا
لا يؤمن أحدكم حتى يكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم